وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. الله اي والله. أعد. لا والله تكرار. هذه آخر. أستاذ رسالة تكرار. أعد. الله تكرار لو سمحت. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عيني يا رحمن يا رحيم خير الأسماء. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا